اللي نبغي ننصح الدراري ولا البنات اللي كيفكروا انهم يمشيو برا ولا كيفكروا انهم يغيروا حياتهم للاحسن، الله يرحم لكم الوالدين، ما تبقاوش تثقوا بدوك الاعلانات اللي كيديروا في فيسبوك، ولا يدخل عندك شي واحد يقول لك راه كاينه خدمة ب 20000 دولار للشهر ولا 10000 دولار ولا 15000 دولار، وهذيك الخدمة انت عارف انها ما كتخلصش بداك الثمن، واخا يطمعك في الفيزا واخا يطمعك فلوس الطيارة. ديروا بالكم وردوا بالكم. القصة ديال حمزة ما بين الناس اللي تبعت الاعضاء ديالو ما قدرش انه يوصل صوته، ما بين الناس اللي باقيين مختفين لدابا لحد الان، لا في جزيرة ميانمار، لا في البرازيل، لا في ماليزيا، لا في تايلاند. بزاف الناس كيتعرضوا لعملية النصب من اخوانهم نيت من المغاربة، مغربي بحالك بحالو ينصب عليك، ولكن انت خصك تفكر بعقلك تقول انه علاش انني انايا جا عزلني ما بين 100 واحد، جا عزلني ما بين 1000 واحد، بغيتك انت تمشي، علاش ما يديش خوه، علاش ما يديش اختو، علاش ما يديش ولد خالو، علاش يديك انت بالضبط؟ السيد مقطوع من الشجرة. 1000 تخميمه وتخميمه ولا ضربه بالمقص.